ندخل بقى على انهيار الفن المصري. بتفرج على مسلسل ابن النادي الحلقه الاولى، لقيتهم في التتر وهما بيبداوا المسلسل كاتبين ايه؟ ضيف الحلقه عادل شكل. طبعا عادل شكل ده انا اعرفه، لكن انت ممكن ما تعرفوش. عادل شكل ده مشجع اتحاداوي او كبير مشجعي الاتحاد. كل اللي عمله في المسلسل انه طلع في المدرجات وبدا يهتف للاتحاد وبيشجع الاتحاد. فنيجي نبص على مسلسل معمول ومصروف عليه، والمفروض ان هو مسلسل كبير، بس هو لا مسلسل كبير ولا حاجه، ده مسلسل كوليشن كان. بس تيجي تبص تلاقي ان في ممثلين كبار جدا وجامدين جدا قاعدين في بيوتهم، ممثلين درسوا مسرح ودرسوا سينما واتمرمطوا، خريج معاهد، خريج ورش، عملوا كل حاجه، بقالهم 20 سنه بيمثلوا على المسرح ومحدش عبرهم بدور. لكن نيجي نبص نلاقي مشجع اتحاداوي وشه مألوف، فنجيبه ونكتب اسمه على التتر ضيف الشرف عادل شكل، ويجيبوه ويعملوه ضيف ويعاملوه على انه نجم ويقبضوه قبض نجم. وفي الاخر انت يا كحيان يا شقيان يا خريج المعهد العالي للفنون المسرحيه يا تربيه المسارح يا تربيه السينما يا تربيه الورش الفنيه، محدش يعبرك بمشهد. ويوم ما يعبروك بمشهد يجوك عين الكومبارس يقول لك ايه؟ خش يقول السلام عليكم، وتبقى انت فرحان وطاير من الفرحه عشان انت فرصتك جت وداخل تقول سلام عليكم للنجم الفلاني. فده انهيار فني انا مش هسمح بيه. انا هفضل هنا على القناه دي اتكلم في كل ده اللي يخصني واللي ما يخصنيش، طالما اي حاجه بتظبط الفن انا في ظهرها. ندخل بقى على الحاجه الثالثه في انهيار الفن. امبارح اتفرجت على حلقتين من مسلسل ابن النادي. للاسف يعني عشان خاطر مفيش ابداع، هو عباره عن تيمه فيلم 4-2-4 بتاع يونس شلبي وسمير غانم، بتاع الكابتن حلواني. فاكرين كابتن حلواني لما كان رايح يلم اللعيبه من على القهاوي والمدرب من اي حته كده ويقول لك عليه ده مدرب اجنبي ويفشره؟ هو نفس التيمه بالظبط. او عايز اقول لك على حاجه كمان، مش هقول لك نفس التيمه، لا، هو نفس الفيلم او هو نفس الفكره، بس قلبينها زي ما بيقولوا كده ايه، شراب مقلوب. هم قلبين فكره الفيلم وعاملين عليها بقى ضجه ان هم عاملين حاجه جامده. وانا اتفرجت على حلقتين بس، هرشت الليله، بس لسه هكمل المسلسل كله. يمكن يبقى في حاجه جديده مدفونه في المسلسل مع اني اشك، بس لعل وعسى يبقوا عاملين حاجه. بس هو تيمة 4-2-4 الكابتن حلواني، وطبعا تهجيص في تهجيص ومفيش اي ابداع. هم عاملين بس ايه، يرقعوا من الافلام القديمه ويعملوا اي حاجه عشان خاطر هم معاهم نحتايه، هم عندهم مصادر او عندهم وسايط تجيب لهم شغل، فبينحتوا وخلاص. لكن يدوروا على ورق جديد وناس جديده تكتب، والله العظيم ولا الهوا ولا بيفهموا حاجه. 3 اسباب لانهيار المجتمع وانهيار الفن حصلوا معايا الاسبوع دوت. اول حاجه هتكلم فيها ان اول امبارح صحيت من النوم زي اي حد عادي جدا، دخلت على الفيسبوك لقيت الفيسبوك متغربل بنت بترقص عيد ميلاد. انا في الاول والله العظيم ما كنت مفكرها بنت بترقص عيد ميلاد خالص، انا كنت مفكرها اروى جوده. في الاول كده لمحتها ان هي اروى جوده، فقلت اروى جوده في حفله ولا في مهرجان ولا في حاجه وبترقص عادي، انا مالي، انا خليني في نفسي وخليني في شغلي. بدات اخش في الفيسبوك عادي زي ما بخش كده، لقيت ايه؟ فيديو تاني، فيديو تالت، فيديو رابع. بدات اركز لقيت الايه؟ التعليقات، البت اللي بترقص في عيد الميلاد، البت الجامده اللي مش عارف ايه، وتعليقات سخيفه وتعليقات ممله. بدات ابص على الفيديو واتفرج عليه، اتضح ان في بنت راحت عيد ميلاد مع اصحابها ورقصت. بنت بشعرها كده، لابسه من فوق عادي جدا ومن تحت جيبه قصيره وعليهم بوت، واقفه بترقص رقص ايه؟ يبان ان هي متمكنه في الرقص، او ممكن تكون هي اصلا رقاصه، انا ما اعرفش، الله اعلم بيها. فجيت ابص لقيت الفيسبوك كله بيتكلم عنها، والشباب ايه؟ داخلين يقولوا كلام ايه؟ زي الفل. فهو في ايه يا جماعه؟ فكده في حاجه بتحصل زي كل فتره. فاكرين لورديانا؟ صحينا من النوم لقينا واحده باين في جيم او في مركز تجميل بترقص بجلابيه او بفستان وبتعمل بشعرها كده، مصر كلها اتكلمت عليها، ولقيناها بعدها بفتره في فيديو كليب مع عمر كمال، وبعد كده مكسره الدنيا في الافراح وطلعت رقاصه. فنيجي نبص نلاقي ان في لجان بتشهر حد معين. يعني انا عايز افهم حاجه، ايه اللي عملته البت غريب ان هي تشير كده؟ طب يا جدع ده العلماء والمثقفين بتوعنا والناس اللي درست ما نعرفش عنهم حاجه. انا البنت دي بقيت عارفها شكلا، انا لا اعرف اسمها ولا اعرف اي حاجه عنها، بس اللي اعرفه ان هي اشهر مشهور في مصر. عملت ايه بقى اشهر مشهور في مصر دلوقتي؟ ان هي رقصت في عيد ميلاد مع اصحابها وكانوا مهيبرين شويه. ايه الميزه اللي هي عملتها؟ طب العلماء، الاطباء، الناس اللي درست، الناس الكبيره، الناس العلامه اللي عندنا مالهم؟ لا ولا نعرف عنهم حاجه. بنت زي دي بترقص في عيد ميلاد بقت اشهر مشهور، وده يدل على ان في لجان تبقى قاصده تشهر حد معين في وقت معين عشان توديك في حته ثانيه. اللجان دي من بره مصر، انا بقول لكم اهو، اللجان دي من بره مصر عايزه تخرب الدنيا هنا وعايزه تبوظ الشباب هنا عشان يلتفتوا لحاجه هايفه، لكن حاجه نافعه ما بتحصلش. عموما اشترك في القناه، فعل الجرس، وانا مستنيك عشان هنعمل فيديوهات جامده جدا. سلام عليكم.